حبيبي، مو ناسيان شي اليوم؟ لا حبيبتي، ما ظنيت. ذكر منيح. اليوم الأربعاء. ايه، بس مو أي أربعة. الأربعاء ثالث شهر شباط. تذكرتها، عيد الشوربة. عن جد بتحكي؟ ذكر منيح حبيبي. عيد البندورة. لك عيد ميلادي حبيبي، هلا منا. عيد ميلادك حبيبتي، معقول؟ أنا أساسا متذكر بس كنت عم بجذب عليك، عم بمزح معك يعني. عن جد؟ إيه لكن حبيبتي، معقول انسى؟ أنا أساسا حاجز لك اليوم بمطعم شغلة على كيفك كثير أنت بتحبيه، وعامل لك مفاجأة هنيك كمان. عن جد حبيبي؟ شكرا. طيب شو اسم المطعم؟ اسم المطعم؟ حبيبتي والله هي احذري شو هذا اللي بتحبيه انت كثير، فيه شوربة. شوربة؟ مطعم فيه شوربة؟ انت كثير ذكي. لك لا لا حبيبتي، مو هيك قصدي، هو المطعم اسمه شوربلي، يعني هو فاتح جديد وفيه شوربة وقصص. طيب وين محله هذا؟ بجنوب شمال طوكيو، برا البلد حبيبتي، بس قريب قريب يعني. يعني ما في مطعم ونسيت عيد ميلادي؟ لك لا، شو نسيت حبيبتي؟ لك مو اليوم عيد ميلادك يا زلمي؟ لا حبيبي، عيد ميلادي كان امبارح. والله مو انا، هو قال لي كعبول. انا برجيك. على قامتك يا كعبول، رحت فيها.